برج سلمانه، ومن بعد نديرو ان شاء الله. وراها فرحه كبيرة ما عنديش باه نوصفها لك، هذه الفرحة ودعنا المعاناة تاعنا هذه، كنا نعانوا ياسر، والحمد لله اليوم راه طلقنا الغاز.